تحياتي لكم. اليوم غادي نديرو التيراميسو، واحد الكاطو اللي هو ايطالي مشهور معروف. هاد التيراميسو هذا اللي غندير ماشي يعني طريقه ابتكرتها انا جديده، ماشي نفس الطريقه اللي كيستعملوا الايطاليين او لا غوسيت اوريجينال. دونك علاش؟ لان في لا غوسيت اوريجينال كيتستعمل البيض خضر، انا كنباستوريزيه وغادي نوريكم الطريقه ديال كيفاش كنباستوريزيه باش ممكن انكم تاكلوا البيض في التيراميسو بلا ما يوقع لكم مشاكل ديال السالمونيلا. كيف ما كتعرفوا بان راه مرض خطير ما خاصش، يعني باش نتفاداو هذا المشكل هذا. ولي باش نشري البيض باستوريزي كنباستوريزيه لراسي بواحد الطريقه غادي نوريها لكم، سهله جدا، وكيجي ايضا لا كريم ديالو عاقده مزيان وشاده في راسها. دونك وغادي نقول لكم علاش شنو كنحتاجوا باش نديروا التيراميسو. كنحتاجوا 8 ديال البيضات، كنحتاجوا نص كيلو ديال الماسكاربوني. انا كنقول لكم اللي غادي نصايب تيراميسو كبير غادي تشوفوا قداش كبير، دونك ممكن انكم تقسموا لي زانغريديون على جوج، يعني تقسموه النص وتستعملوا الا باغيين ديروا كميه قليله. كنحتاجوا البسكويت ديال السافوياردي، هادو راه معروفين ومتواجدين. وكنحتاج ايضا للقشده الطريه، وكنحتاج للسكر والقهوه. من بعد غادي نوريكم الطريقه كيفاش. غادي نبدا باش نباستوريزي الصفر البيض ديالي باش نصايب ديك لا كريم اللي هي كتسمى لا باتا بوم. لا باتا بوم كنستعمل فيها الصفر ديال البيض، وكناخذ السكر وكنديرو في واحد يعني في كاسرونه دونك غادي ناخذ السكر مع شويه ديال الماء، كنخليه يغلي. غادي نوريكم الطريقه. كنخليه يغلي حتى بحال كيبدا يولي كراميل. قبل ما يبدا يولي كراميل خصو يبقى دائما ابيض، ما نخليهش يصفر. دونك كيوصل ليا لدرجه ديال الحراره 118. تما كنبدا نطرب البيض وكنزيد السكر على الصفر ديال البيض، وكيطلع ليا هاد لا كريم. بهاد الطريقه كنباستوريزي الصفر ديال البيض ديالي. دونك كيمكن ليا ناكلو وانا بعينيا مغمضين، ما غيوقع فينا والو. اي اون ميم طون كتكون عندي واحد لا كريم اللي عاقده مزيان، اللي كتخلي ليا التيراميسو واقف وشاد في راسو. فوالا، دونك غادي نبداو نشرعوا في العمل، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش. دونك خديت السكر ديالي ودرتو في واحد الكاسرونه اللي فين غادي يغلى. غادي نضيف عليه واحد شويه د الماء، غير نفزقو مزيان بالماء يفزك، وغادي نردو يغلى. دونك هنا فرقت 8 د البيضات ديالي، الصفر ديال البيض بوحديه غادي نديرو في الطراب الكبير. غادي نخليه هنايا مني يبدا يغلى عندي. كيف ما قلت لكم السكر مع الماء اللي حطيت ليه كيغلى، يعني خاصو يوصل 118 درجه. ممكن انكم اذا عندكم ترمومتر تعبروا السكر من يوصل ل 118 درجه كتحيدوه وكتضيفوه على الصفر ديال البيض وهو كيدور، يعني هو كيتطرب. بهذه الطريقه كتسمى لا باتا بوم. هاد لا كريم هذه كتسمى لا باتا بوم. ما كتستعملش غير في التيراميسو، يمكن لك تستعملها في بزاف ديال، كتدخل في بزاف ديال لي غاطو وحدين اخرين. غادي تشوفوا معايا مازال اللي غادي ندير لكم. دونك غادي نمشي نشوف السكر ديالي فين وصل، ومن بعد غادي نبدا نطرب. غادي تشوفوا معايا. فوالا ها هو بدا كيغلى. دونك دابا غادي نهزو، غنديه سخون بحال هكا، نديرو فوق البيض وهو كيطلع. دونك غادي نخليها دور مزيان حتى تطلع لا كريم وكتبرد، ما كتبقاش سخونه، كتولي دافيه واحد شويه. هكا الدور ما
وحده كتطلع مزيان. الا لاحظتوا معايا هي بدات كتعقد لينا لا كريم ديالنا، بدات كتطلع. شفتوا اللون ديالها تبدل، كيولي غادي وكيبيض. انا ما حدني كنخليها كتطرب، ما حدها كتزيد تعقد. دابا غادي نحطيو عليها دونك لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا. شفتوا كتولي عاقده، يعني انتخاب. هاد الطريقه كيف ما قلت لكم كيمكن لكم تستعملوها سورتو كتدخل في لي تروك اللي غيتكالوا باردين ما غاديش يطيبوا. فوالا دونك دابا ما غيبقى ليا غير نخلط هاد لا كريم هادي مع الماسكاربوني، ومن بعد غادي نطربوا القشده الطريه اللي هي لا كريم فريش. غادي نطلعوها بيان سور، حتى هي غنوريكم كيفاش تطلعوها، ما تطربوهاش حتى كتولي بحال الزبده، لان كتعطينا واحد لو غو ديال الزبده الا خليتوها طلعت بزاف لا كريم فريش. دونك غادي نوريكم الطريقه كيفاش كتطلع لا كريم فريش وتخليها شويه رطبه باش ما تعطيكمش داك لو غو زهيم ديال القشده الطريه مطربه، كتولي فيها بحال واحد لو غو كيف ما قلت ديال لو بور ديال الزبده. اي سي با بون، يعني حتى ملي كتاكل لي غاتو اللي كتوجد كيقهموك بالزربه، الوغ كو هادو ما تيقهموش. غادي نوريكم الطريقه بيان سور. دونك هنا غادي نحط في هاد لو بول هذا، غادي نحط الماسكاربوني ديالي، وغادي نضيف عليه لا كريم اللي طربت واللي طلعت. فوالا شفتوا كيفاش كتجي بهذه الطريقه هذه. غادي نخلطها مع الماسكاربوني بالفوي غير بشويه، ما غاديش نطربها في الطراب، لان غير بالفوي بيدي باش ما نطيحش لي كريم ديالي يبقاو دائما طالعين. اي فوالا سهل بزاف. دونك كيف ما قلنا بلو فوي غادي نخلط لي دو كريم، ومن بعد هنا بيان سور غادي نضيفو لا كريم فريش اللي غادي نطربها، وغادي نوريكم كيفاش كطرب. غير نخلطهم حتى ينسجموا، يعني ما غاديش نسجموا ليا لي دو كريم وصافي. وغادي نحطهم على جنب بيد ما نعاود نطرب لا troisième بارتي. كما قلت لكم هاد الطريقه ديال لا باتا بومب اللي وريتكم كيفاش كطلعوا البيض سهله جدا، و ان ميم طون هي الا مشيتو تبحثتوا على كيفاش كيتصايب التيراميسو ما غتلقاوهش كيتصايب بهاد الطريقه ابتكرتها انا باش يمكن للناس اللي كيجيو عندنا للريستورون. سورتو عندنا ناس يعني دي فام انسانت ما كيبغيوش ياكلوا لا باتيسري اللي فيها البيض لان كيخافوا من البيض خضر. الوغ كو ابتكرت هذه القضيه باش حتى لا فام انسانت ممكن انها تاكل البيض بعينيها مغمضين كيما تنقولوا. فوالا سي بخير. دونك لا كريم ديالي غادي نوريها لكم بيان سور، غنقلب لا كاميرا ونوريكم كيفاش كتجي لا كريم. هذه لا بروميير فاز ديال التيراميسو، سهله بزاف.
فوالا هذا المسكربوني مع لا باتا بومب مخلطين. دونك كتخلطوا واحد شويه حتى كتعقد لينا ديك يعني كتنسجم وصافي. دونك الا لاحظتوا معايا هذه هي لا كريم فريش ديالي. انا هبطت دابا يعني السرعه باش نوريكم. غادي نطفي عليها خلاص. خاصها تجي بهذه الطريقه هذه، ما خصهاش تكون طالعه بزاف، لان الا خليتوها طلعت بزاف كتولي دايره بحال لاموس لداخل. هذيك الا خليتو الهواء كيدخل فيها بزاف كتولي كيف ما قلت لكم بحال الزبده، وكتعطي واحد لوغو خايب يعني لا باتيسري ديالي. فوالا دونك ها هي كيفاش طربتها طلعت. هانتوما كتشوفوا كتجي رطبه بزاف، كتجي رطبه ما فيهاش ديك الهواء بزاف داخل، حتى كيبان لينا بان راها طلعت بزاف. ما تطلعوهاش بزاف، خليوها دائما بهذه الطريقه هذه تكون رطبه. فوالا غير تعقد نهبطوا السرعه ديال الباتور. فوالا دابا لا تروازيام فاز ولا كريم ديالنا ها هي وجدات. غادي نخلط هاد لي 3 بريباراسيون اللي درت قبل. دونك فوالا هنا المقادير بيان سور كاملين غتلقاوهم في خانه الوصف، وديك الساعه ممكن انكم تستعملوا الكميه اللي بغيتو. انا استعملت كيف ما قلت كميه على حسب. غادي تشوفوا اللاطه ديالي راها كبيره واحد شويه. دونك هنا عاوتاني طريقه من الفوق للتحت، ما غاديش نجلس نطرب بالفواك، غير نخلط باش ينسجموا ليا لي كريم ديالي تولي كريم وحده عاقده. فوالا غتشوفوا ديجا لا كريم كيفاش كتجي عاقده ديجا، لان الا مشيتو تشوفوا الطريقه ديال التيراميسو في بلايص اخرى غتلقاو بان لا كريم كتجي شويه خفيفه. خاصك تخليها 4 سوايع في الثلاجه باش تعاد كتشد راسها وكتعقد. انا عندي ديجا ممكن انكم تعطيوه تحطوه في الطبله من ساعته، يعني بلا ما تسناو عليه. الله يبرد واحد شويه الا بغيتو في الثلاجه سيتو، يعني ما غاديش تجلسوا تسناو عليه. كاع لي بريباراسيون ديال التيراميسو كيخصكم لازم تخليوه 4 سوايع في الثلاجه على الاقل. الوغ كو هذا نو، هذا ممكن تحطوه في الطبله من بعد واحد شويه ما يبرد. توت فاصون ديجا راه بارد، لان لا كريم فريش بيان سور ما كنطربوها حتى كتكون بارده مزيان. من الاحسن الا كانت الثلاجه ديالكم ما كتبردش تحطوها في الفريغو الفوق، يعني في الثلج واحد شويه باش تبرد مزيان، عاد باش تطربوها تطلعوها. فوالا دونك غادي نوريكم لا كريم كيفاش دايره. فوالا هي هذه لا كريم ديالي موجوده، غادي نحطوها على جنب وغادي نوجد القهوه ديالي. دونك طلعوا القهوه لا فغي فيرسيون كيخصكم تحطوا معاه كيخلطوا مع القهوه المرساله اللي هو واحد الشراب كحول. فوالا الا ما بغيتوش ممكن انكم تستغناو عليه وما تستعملوش بلا مرسله، غير يكون القهوه تكون عاقده مزيان، يعني ديروها بيان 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 كورسي. دونك هنا وجدت القهوه ديالي. كنديروها في شي علبه شي. غادي ندير المرسله كيف ما قلت لكم اللي هو سي دو الكول. الى حيت في لا روسيت اوريجينال كتستعمل المرسله لازم منه، ولكن انا كنديرو حتى بلا مرسله كيجي غزال. المهم ان القهوه تكون قاصحه مزيان، تكون بيان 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 كورسي. الى من الاحسن الى عندكم الماكينه ديال القهوه في الدار ديروها بالماكينه ديال القهوه، يعني ما ترخصوش على راسكم تستعملوا الماكينه ديال القهوه. دونك كيف ما قلت لكم حتى بلا مرسله كيجي زوين. انا غادي نحطو بيان سور، غادي نديرو غادي نخلطو مع القهوه. القهوه دائما تكون بلا سكر، لان السكر ديجا حنا
دايرينو في لا كريم ديالنا. دونك ما تكثروش، كاينين الناس اللي كيزيدوا حتى السكر في القهوه، مي كيجي زعك بزاف، كيجي حلو بزاف. انا الباتيسري ديالي ما حلواش بزاف، مي كتقدر تاكل منها اون بون كونتيتي وما كتقهمكش. فوالا دونك هنا غادي نوريكم كيفاش. هذا هو البسكوي اللي كيتستعمل. غادي نحطوه بحال هكا، غير نفزقوه لان القهوه راها مازال سخونه. هنا غادي نبدا نستف كيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه. فوالا وحده حدا وحده. غادي نكمل نستف الطبقه الاولى، وغادي نوريكم عاوتاني كيفاش غادي نديروا لا كريم، ومن بعد ندير الطبقه الثانيه، ومن بعد غادي نديروا لا كريم. اي فوالا دونك كنعمروا لو مول ديالنا بهذه الطريقه هذه. البسكوي اللي فزقناه كيف ما قلنا في القهوه، ما تفزقوش بزاف، يعني شرب واحد شويه وحيدوه. البسكوي ما تخليوهش تيفزق بزاف، لان الا عمرتوه بزاف بالقهوه من بعد ملي كتحطوه في الثلاجه كيعاود ينزل القهوه ديالو، ما كيبقاش شاربها. دونك ديروا جوست لا كونتيتي كيل فو. دونك هنا غادي نديروا لا كريم على هاد الفرشه ديال البسكوي. دونك لا موتي ديال ديك لا كريم اللي وجدنا غنغطيو بها الفرشه الاولى ديال البسكوي. هو ساهل بزاف، يعني ما فيش بزاف ديال الخدمه، ما خاصكمش يعني ماشي شي حاجه اللي غديروها في الفران وتجلسوا تستناو. حلوه ساهله ولذيذه بزاف. اون بليس سميتها تيراميسو، اللي كتعني جرني للفوق، يعني طلعني للفوق. علاش؟ لان فيه القهوه كيفيق. اكثريه لك الواحد كيحس براسو عيان، فوالا كتاخذ التيراميسو فكيفيقك واحد شويه. فوالا هذه الفرشه الاولى ديال لاكريم ديالنا، ومن بعد غادي نعاود نستف الفرشه الثانيه ديال البسكوي. غير وكان نحاول ندير نفس لا كونتيتي ديال لا كريم اللي غندير في الفرشه الاولى، هي اللي تكون نفس لا كونتيتي اللي غندير، يعني تكون عينك ميزانك خاصها تكون نفس لا كونتيتي، باش ملي كتقطع الحلوه ديالك كتجي متوازنه، يعني قد البسكوي قد لا كريم قد لا كريم اللي كاينه لتحت قد لا كريم اللي كاينه للفوق. حتى الا ما جاتش هكا راه كتجي زوينه كومان. يعني الا ما باغينش تصدعوا راسكم ما تصدعوش راسكم. فوالا ندير الفرشه الثانيه ديال القهوه ديالي عاوتاني ديال البسكويت ديالي، ونعاود نغطيها، وها هو وجد. فوالا ها هو دابا غطيته كامل، درت لي دو بارتي، يعني الفرشه الاولى والفرشه الثانيه بلا كريم غطيتها كامله. دابا ما غيبقى ليا غير ندير من الفوق الكاكاو. فوالا كيف ما قلت لكم لا كريم كتجي عاقده، دونك ممكن انكم تحطوه يعني تقدموه في نفس الوقت. كيتكل بيان سور بارد. فوالا انا كنغطيه كامل بالكاكاو، ومن بعد ممكن انكم تحطوه في الثلاجه حتى كيبرد، عاد ديروا الكاكاو كيف ما يمكن لكم ديروا الكاكاو يعني قبل، ماشي مشكل، ما كيعطيش اون ديفيرونس. فوالا كاكاو بيان سور اللي كنستعمل انا هو كاكاو ما فيهش سكر، بدون سكر، يعني حاولوا تستعملوا اللي ما فيهش سكر باش ما يجيش حلو بزاف. يعني المقادير ديال السكر اللي غادي تلقاوها في صندوق الوصف، هذيك اللي تستعملوا ما تزيدوش مازال من راسكم، لانه غادي يجيكم حلو بزاف. بيان سور لذيذ عليه الحلاوه ممكن، ولكن من الاحسن، لان الحلويات ماشي هي الحلاوه، ماشي هي السكر. بزاف ديال الناس غالطين كيصحاب لهم بان لا باتيسري لا فغي باتيسري راه هي الحلاوه، ولكن سي با صا. فوالا انا غطيته كامل وها هو موجود. كنتمنى ان هاد التيراميسو يكون الاعجاب ديالكم وتجربوه. اي على بروشين.